كنهضر معاكم وهذا الفروج عرفتي كيشرب وكينطر الماء، ما عرفت كيفاش كيدير لها. عمرني كل ما والله العظيم تا عمرني ما. سير في حالك، سير في حالك، عمر راسو. شوف شوف واش كيدير، شوف الشربه ديالو حمقاق. ما شاء الله، اللهم بارك. يلا سير سير، عارفينك حر، عارفينك حر. اهلا وسهلا احلى متتبعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال وفي صحة جيدة وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، فيديو جديد ونهار جديد ويومياتي مع الدجاج، تربيه الدجاج بسيدي بنور دكاله. داخله زوينة هذه. المهم ما تنساوش كلكم قبل ما تبداو الفيديو كلكم صلوا على النبي، اللهم صل وسلم على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. نتمنى تكونوا في احسن الاحوال وفي صحة جيدة وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم بغيت نهضر معكم على واحد الموضوع اللي حديث الساعة، حديث الساعة. ندخل معكم في الموضوع. كما كنعرفوا حنا كاملين هذا هو الواقع ديالنا. الدجاج الرومي يعني الدجاج الابيض اغلى، يعني الثمن ديال الكيلو وليتي كتجيب فروج تقريبا، فروج رومي تاخديه مع مول الدجاج تعطيه واحد 65 درهم، 60 درهم، 65 درهم. هذا الدجاج الرومي اللي ما فيه حتى فائدة ولا منفعه. واحد خطاكم تستغلوا الظرفية وتنوضوا تخدموا على ريوسكم وتخدموا على مشروع التسمين. راه هضرت في الفيديوهات السابقين على التسمين ومازال كنزيد ناكد لكم مشروع مربح. الناس اللي باغيين يديروا الدجاج، السؤال جاني في التعاليق واش مشروع الدجاج مشروع مربح؟ اقسم بالله العلي العظيم وكنتحدى، نتحدى اي واحد يعني داير دجاج ما غيقولش لكم هاد الهضرة. اقسم بالله العلي العظيم حتى مشروع الدجاج مشروع مربح. المهم سدوا هاد النقطة بلا ما تبقاو تسولوني. راه انا في الميدان ولا في تجربه ديال 4 سنين، يعني ملي كنقول لكم راه مربح راه مربح. المهم كما كتعرفوا الدجاج غلا. اما اللحوم الحمراء بلا ما نهضروا عليها راه فاتت 100 درهم، وما تسناوش ان الاثمنه غتزيد تنقص، راه هذاك الشيء غادي غير في الزيادة. الدرويش في هذه الوقيته الصراحة صعيب يعيش، ولكن الله يحسن العوان وصافي. لا لاحظتوا الناس اللي كيمشيو للاسواق الاسبوعية غيقدروا يكونوا لاحظوا ان الناس ديال سميتو ولاو كيهربوا من اللحوم الحمراء وكيقلبوا على الفروج البلدي للذبيحه، يذبحوا الفروج البلدي عوض انهم ياخذوا مثلا كيلو ديال اللحم ب 2400 غياخذوا فروج بلدي اللي صحي وفي نفس الوقت احسن ما ياخذوا فروج رومي اللي ما فيه لا بنه لا مذاق لا والو، امرض. المهم ما علينا، اللي بغى يدير سميتو التسمين خدموا. هضرت في الفيديو السابق كما قلت لكم على الساسو، اليوم غنهضر لكم على الفروج البلدي. الناس اللي ما عندهمش الفقاصه باش يفقصوا البيض، يعني يوجدوا الفلوس من عندهم، حاولوا ديروا سميتو تاخذوا الفلوس. الفلوس راه اكيد غتخرج العتوقه والفروج. العتوقه راه معروف الثمن ديالها، العتوقه البلدية راه الثمن ديالها 50 درهم، 40 درهم، 50 درهم حتى 60 درهم. اما وما كايناش كاع ولات مفقودة. اما الفروج الفرق بينه وبين الديك ديال الساسو ان الديك ديال الساسو التسمين ديالو المدة اقل من ديال البلدي، واخا اقل من البلدي. الفرق فين كاين؟ ان الساسو كما هضرت لكم في الفيديو السابق ان الثمن ديالو كيتراوح بين 35 و 45 عكس البلدي. البلدي الثمن ديالو ما بين 45 درهم و 65 درهم حتى ل 70 درهم. غير هي الفرق فين كاين؟ كاين في الثمن وكذلك في المدة. الساسو كيستغرق تقريبا 3 شهور باش يخرج من التسمين. اما البلدي غيستغرق 4 شهور ونص ل5 شهور. غير هي ملي كنقول البلدي الحر راه ما بقاش، باش نكونوا واضحين، راه بقاو غير خليط سلالات، وهاد خليط السلالات دم نقي من الفيومي. واحد التعليق بالمناسبة جاني، ما معنى دم نقي؟ يعني عندك فرارج ما فيهمش الحس، ما ملقحينش من الفيومي كاع، يعني كنقول دم نقي ما فيهش الفيومي، خليط يعني دياكا ديوك ديال خليط سلالات كيشبهوا البلدي، صالحين للتسمين، المدة ديالهم 4 شهور ونص. يعني واخا كتزاد المدة، يعني راه كيتزاد في الثمن. ملي كتبغي تبيع راه كتبيع ب 65 درهم 60 درهم، 65 درهم ملي كيكون الثمن top و ديال السوق طالع، اما ملي كيكون نازل 50 درهم. وحنا راه كما كتشوفوا راه حنا غاديين غير في الزيادة، راه كلشي تزاد ومازال غادا الزيادة. نوضوا تخدموا على مشروع التسمين، راه مشروع مربح. راه لا استثمرتي 10,000 درهم كون على يقين ان في هذيك الظرفية ديال 3 شهور ولا 4 شهور راه غتدخل 2 المليون زايدة، 2 المليون ارباح زايدة. راه كاين اللي حاط 10,000 درهم في البنك ومخليها تما كاينه تغامله، ما غتدخل ليه حتى حاجة، غير مسخن هذاك البنك يستثمروها وحدين اخرين. نوضوا تخدموا، استثمروا الفلوس ديالكم حلالا طيبة، وبالتوفيق للجميع. كيف ما قلت لكم، نوضوا تخدموا على مشروع التسمير، راه مشروع مربح وبزاف، وما كيطلبش منكم واحد التماره، راه ما كاينش واحد التماره، يعني ما غتحتاجوا لا مسرح لا والو، سادين عليه، عندكم ساعة الصباح، ساعة او لا نص ساعة في العشية، صافي. هادشي اللي كاين. ومازال اللي غيزيد ياكد لكم الهضرة ديالي، الوقت بيناتنا، الوقت بيناتنا، غير من هنا للقدام ومده قصيرة غتشوفوا اللحوم الحمراء في غتوصل للثمنه ديالها، وغتشوفوا راه انا مازال غادي نفس الزيادة. اما باش غنحلموا ان داكشي غيزيد ينقص، لا، راحت المصدر، يعني المواد الاولية غالية، داكشي علاش السلعة غدا وكطلع. المهم الله يدير شي تاويل ديال الخير. هادشي اللي بغيت نقول لكم، وان شاء الله انا غنرتب غير سميتو اللي مبرزطني هو واحد الحيط باغا ندير الحيط في بلاصة هاد ال grillage وان شاء الله، وغنخدم على هاد المشروع ديال التسمين. غير هي اللي عنده يعني الحائط وعنده المكان مجهز، علاش ما يبداش من دابا؟ موفقين جميعا، بالتوفيق للجميع والنجاح ان شاء الله. تناولنا فيديو اخر ان شاء الله. الفيديو القادم غيكون موضوع ديالو موضوع بعدا شيق، انتظروني بلا ما نحرق لكم المراحل. مع السلامة، دمتم في رعاية الله وحفظه.